هو جالك اهو ريح يا نورسين، تعالي يا قلب امك. مفيش حاجات هتتشال ولا فوق الدواليب ولا تحت السراير. يا سلام يا سلام، خلاص مفيش، كله فينش، ولا في اي حاجه ولا هنا ولا هنا، ولا نشيل ونحط ونفضل بقى صيني وبتاع، خلاص اتلغى. مفيش قايمه على العروسه، يعني معنى كده العروسه مش هتجيب حاجه. حقيقي الموضوع ده مضايقني يعني، وحاسه ان انا متضايقه ان انا مش هكركب تحت السرير اكتر من كده، ولكن مبسوطه. اهو جالك اهو ريح ريح ايه؟ ريح نيشك اهو، وريح مطبخك اهو، وريح جيب امك وابوك اهو ايه رايك؟ مبسوطه؟ طبعا مبسوطه. وانا مش عاجبني اللي بيحصل، هو اللي مبسوطه. وادي الميزان، ها نرمي الميزان. ليه مش عاجبك؟ لا هو الموضوع مش عاجبني. انا كأمي يعني طبيعي على بنت شداي ابقى عايزه اكتب لها قايمه وكبيره ب 200 300 الف جنيه كده، وبعد كده يعني تتجوز شهر مسجنه بقى وناخد الفلوس دي ونضيع شاب قلب امه قعده امه تربيه وتعلمه العمر كله عشان كاس كسر ولا كوبايه ولا طبق. لا انا بهزر على فكره. انا ما كنتش اساسا مع موضوع القايمه اللي تتكتب كبيره. هو حقها ومش حقها. والله مجرد ما بترجع والواحده بتبيع، قصدي بتبيع وبتزعل، بتبيع كل حاجه والعفش ما بيهمش قوي يعني. هسمع رايك حالا. للاسف بتسيب كل حاجه وبتمشي بتنجب نفسها. فموضوع القايمه ده اساسا بجد انا بالنسبه لي مش عامل لي اي حاجه، بس الشبكه مهمه، المؤخر مهم. تعالي يا بت، انت ليه رايك بقى بصراحه؟ انا شايفه ان ده اصلا الطبيعي. يعني العروسه كانت بتجيب الحاجات ماشي وبتشاركوا كده ماشي، ده كده بالحب. اما اصلا كل حاجه المفروض على العريس. بالحب يروح امك. ايوه المفروض ان العروسه تدخل بشنطه هدومها، ده الطبيعي اصلا. مش هيجيلك عمر اهو ولا تشوفيه ابدا اهو. ليه يا روح امك؟ ليه قلب امك؟ يعني انت شايفه ان انت العروسه اصلا ما تجيبش حاجه اصلا خالص؟ طب يجيب لك شبكه؟ الطبيعي عليه حقي. طب ويكتب لك مؤخر فلوس يعني؟ حقي برضه. كل ده طبيعي والله. وحق اللي جابه امه فين؟ هو حقه ايه؟ انا عندي ابن برضه يا جماعه. تعالى يا ابني، هو بياكل بس يا جماعه فبيبلع فقره يعني. تعالى، حق الواد ده فين؟ ما هو ليه حق طبعا. ايه بقى حقه يا كسر حقك انت؟ ان هو خدني. انا كفايه اصلا. وقفت الضحكه في زور امي. هو بصراحه كون هياخدها كتر خيره، ده انا ممكن اجيب له العفش على حسابي. قلت لك انا كفايه ادخل شنطه هدوم. طب يا ستي ماشي حاجه غيرها. استغفر الله العظيم يا رب، كل سنه العظيم. سيبوني اكمل غنى، ما اعرفش عليه بس هو